أكبر لله الحمد أما بعد فيا أيها الناس رحمكم الله فاعلموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر لله الحمد وبشرناه بغلام حليم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد قال الله تعالى فصل لربك وانحر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد عن عمر رضي الله تعالى عنه قال اقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينه عشر سنين يضحي الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر, الله أكبر لله الحمد قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا نبينا حبيبنا شفيعنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الخلائق البشر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله العمد فعلم ان الله تعالى مكبرا وامرا ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدنا نبينا شبيعنا حبيبنا مولانا محمد سيد المرسلين وعلى أزواجه المطهرات حضرة أمهات المؤمنين عليه السلام وبارك وسلم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد خصوصا منهم ذي العصر العريق أرحم أمتي بأمتي قريبة أبي بكر الصديق بن أبي قحافة رضي الله تعالى عنهما وعلى الزاهد الأواب والناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان بن نورين رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أخذهم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وعلى الإمامين هما من سيدا شباب شباب أهل الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين عليهما السلام وعلى أمهما سيدة النساء أهل الجنة حضرة فاطمة الزهراء عليه السلام وعلى عميهم المعظمين عند الله والناس أبي عمرة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام العشرة المبشرة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله الله في صحابة لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي عبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم اللهم عليك الكفرة والسفقة اللهم أهله أهلك اللهم أهلك الكفرة والخسفة والمبتدعة والمشركين اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم اللهم دمر ديارهم واخذل من خذل محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل سيدنا حبيبنا صلى الله عليه وسلم اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم خلد ملكنا وسائر موالك الاسلام. اللهم انصر من نصر سيدنا حبيبنا صلى الله عليه وسلم. واكتب اللهم السترة والسلامة والعافية علينا وعلى عبادك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبهرك من أمة حبيبنا صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاذكروني أذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر الله أكبر الله أكبر